عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. وصفتنا اليوم باش نعملوا خبزات محشيين، لا نحطوا في ال pâte عظم، لا حليب، لا زبدة، لا ياغورت طبيعي، وتجينا هشوشة وبنينة على الاخر. خذيت 200 غرام فرينة، عليهم مغرفة كبيرة خميرة فورية، شوية سكر، شوية ملح، زوز مغارف كبار زيت زيتونة، ماء دافي باش نلمو بيه العجينة. عجنتها وخليتها تخمر على روحها. بعد ما خمرت معايا قسمتها على زوز، واللي يحب quantité ما اكثر يضاعف les ingrédients ويتحصل على الكمية اللي يحب عليها. حليت الكعبة الأولى، حطيت فيها sauce tomate، حطيت هريسة، سليطة مشوية، صدر نتاع دجاج، بصل، جبن موتزاريلا، زادة شوية زيتون، كبار، فلفل مسير مقصوص جويد. تنجموا زادة تعوضوا اللحم نتاع الدجاج بالتن. من بعديك قفلت على الخبزة نتاعي ونحيت لها الاطراف نتاعها، كملت الخبزات الزوز، ومن الفوق حطيت لها ال sauce tomate وشقيتها بالسكينة، وكملت حطيت الجبن موتزاريلا وزينتها هكا بشوية فلفل، ودخلتها لل four على أعلى درجة 200 درجة قرابة 35 دقيقة. وحضروا معايا، جاو بنين على الآخر وتريين، زدت معاهم أنا شوية patates frites. وإن شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها، وصحة وبشفاء ليكم، وملتقانا في وصفة أخرى ودبارة أخرى، وبسلامة.